الحقيقه ان احنا في منظومه رياضيه محترفه جدا في وادي دجله، مجتمع الابطال، مجلس اداره على اعلى قدر من الاحترافيه، على راسه مستر ماجد سامي، شخصيه بتعمل شيء بتحب تعملها على اعلى مستوى. اما جيت مسكت وادي دجله من حوالي 5 سنين، فبقى في فكره عندنا ان عايزين نعمل حاجه لحراس المرمى، سواء لنادي وادي دجله عشان نطلع حراس يبقى الفريق الاول بدل ما احنا بنجيب من بره، او لمصر كلها. طبعا انت عارف الفريق الاول بيبقى مشكلته الدوري بقى له 2 3 كل 3 ايام كان مجموعتين، والسنه دي فما فيش الوقت الكافي. مستر ماجد عملنا الاكاديميه دي وجاب اعلى مدربين على اعلى مستوى من اوروبا، سواء مستر مارتن او دينيس، مستر مارتن من هولندا، وكوكبه المدربين اللي انت شايفهم دول على اعلى مستوى من العلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بقول يعني احنا في وادي دجله هنا الامور مختلفه عن الانديه الثانيه شويه، بنهتم بقطاع الناشئين والبراعم في الاكاديميات لتعليم الولاد، وبنهتم ان هو ده الاساس بتاعنا اللي احنا بنبني عليه الفتره اللي جايه، وان شاء الله احنا ماشيين بخطى ثابته. النهارده بنفتح الاكاديميه لحراس المرمى متخصصه لحراس المرمى فقط، وانا شايف ان دي خطوه كويسه جدا لحراسه المرمى في مصر، وهتبقى ان شاء الله اضافه لمصر كلها واضافه لوادي دجله ان شاء الله الفتره اللي جايه. احنا عندنا في الاكاديميه هنا عندنا الجزء اللي هو التعليم، وعندنا فرق بتاخد من الاكاديميه بنلعب بيهم دوري، وباحتكاكات مع الاهلي والزمالك في الدوريات القويه، والحمد لله احنا ماشيين بخطه ثابته في الخطوات الفتره الاخيره. ولكن ده هدف ان احنا مش بنبص النهارده للفرق الصغيره، احنا بنبص بعد كده كمان الفرق الكبيره والدرجه الاولى لمنتخب مصر ومنتخبات مصر، ان احنا يبقى عندنا قطاع كبير وقوي نقدر ننافس بيه في الفتره اللي جايه ان شاء الله. طبعا التجربه الاولى من نوعها في مصر وفي الشرق الاوسط بقياده الاكسبرت مارتن ارتس، طبعا اللي هو الراجل الغني عن التعريف، مساعد فرانك ريكارد سابقا، عنده فيلوسفي معروفه جدا في هولندا وفي اوروبا في حراسه المرمى. طبعا ان احنا نجيبه يبقى موجود معانا في وادي دجله ده شرف كبير جدا، وان احنا نفتتح اول جول كيبنج اكاديمي في مصر والشرق الاوسط ده طبعا حدث. المفروض انه وادي دجله سباقه على طول ومعودانا ان احنا نبقى موجودين كناس بنقود كل حاجه توصلنا للعالميه. طبعا احنا عندنا طبعا السكر سكول موجوده طبعا، اللي هي مدرسه وادي دجله لتعليم كره القدم، وعندنا قطاع البراعم، وعندنا قطاع الناشئين، وعندنا GMG اكاديمي، وعندنا وادي دجله اكاديمي. كل الحاجات دي موجوده جوه وادي دجله عشان نكبر الاسم بتاع وادي دجله. وعندنا كمان المنظومه الكبيره اللي موجوده في بلجيكا المعروفه بنادي ليرس البلجيكي طبعا. فطبعا الحته اللي هي ان الولاد في البوزيشنز الثانيه موجوده بشكل مختلف، من بدايه من تعليم لحد الاحتراف. كان عندنا حدث يعني الأسابيع الماضية، وكان آخرها بالأمس. وادي دجلة عامل حالة وبيبحث عن لاعبين، وعامل أكاديميات مميزة جدا، كمان عامل حالة في عالم حراسة المرمى، جايب خبير هو مستر مارتن. يعني بعتقد أنه درب العديد من حراس المرمى على مستوى العالم، ومن أكفأ حراس المرمى على مستوى العالم، وهو المدير الفني لكل حراس المرمى لوادي دجلة، سواء كان في مصر أو كان في بلجيكا. خليني أرحب بيه. أهلا بيك. Hello, Thank you. Hello. يعني فكرة البحث عن حراس المرمى في كل الأقاليم المصرية. Yeah, I worked before in the Middle East. أنا بقول إن إحنا اشتغلنا قبل كده في الشرق الأوسط. In Qatar and in Saudi Arabia. في قطر وفي السعودية. And the level of goalkeeping in the whole Middle East is not very high. ومستوى حراس المرمى في الشرق الأوسط عموما مش عالي بالشكل المطلوب. So after a good conversation with our president, Magid Sami, we decided to start a goalkeeping academy here in Cairo.
I became the head goalkeeping of Wadi Degla and Liers in Belgium, and we started this project to make the level of the goalkeepers within Wadi Degla higher, but also of course in the whole of Egypt. وبعد محادثة كويسة جدا طبعا مع الرئيس ماجد سامي بدأت مشروع الأكاديمية اللي هي أكاديمية وادي دجلة لحراس المرمى هنا في مصر للبحث عن حراس مرمى كويسين جدا لإنضامهم للأكاديمية، وأصبحت المدير الفني لحراس المرمى في وادي دجلة في مصر وفي بلجيكا، وبدأنا إن احنا نبحث بقى عن مواهب كويسة في مصر نقدر نشتغل معاهم ونطور مستواهم. من السن الصغير بالتأكيد يعني. From the young age. Yeah, we scout for the ages between 11 and 17 because it's no use to scout older goalkeepers, because when they're 17 they should be ready in 1 year to go to the first team. And of course, if you can work with goalkeepers from 11 or 12, you can work a long time with them. لازم في التوقيت ده يبقى بيلعب يعني بيلعب فيرست تيم وهو عنده 16 سنة، المفترض يبقى منضم للفريق الأول. لكن رؤيته في حراسة المرمى في مصر. He's asking now about your vision about the goalkeeping or the goalkeepers here in Egypt. Yeah, as I said, the level is not very high if you compare it to Europe. But طبعا المستوى مش عالي جدا لو أنت قارنته بأوروبا. Yeah, but in every country, especially Egypt, where everybody is crazy about football, where you have so many players and goalkeepers, there's a lot of talent. But the biggest problem is the quality of the coaches. So if the coaches are not of a high level, it's very difficult to train the goalkeepers in a good way. طبعا بيقول ان المشكله ان كل بلاد العالم فيها مواهب كويسه في حراسه المرمى، بس هي ممكن تبقى المشكله في الشرق الاوسط هنا هي في مستوى المدربين. ان انت لو ما عندكش مدربين بيمرنوا حراس المرمى بمستوى عالي او بشكل جديد او بتقنيه كويسه، هيبقى عندك مشكله. انت ما فيش حراس تطلع بالشكل القوي اللي انت محتاجه زي اوروبا. طب ده لقاه في الناشئين. He's asking, did you find a good talent here in the youth teams here with the young goalkeepers? Yes, of course. We have some good talents in Wadi Degla club itself, and I think I saw already 600 goalkeepers in Egypt. So we also went to Aswan, to Dumyat, to Luxor, everywhere to scout goalkeepers, and many goalkeepers are coming, like 120, 150. And even we scout in the whole of Africa. So already found one in Kenya. كينيا. طبعا بيقول ان احنا في عندنا حراس مرمى كويسين في وادي دجله، واحنا هو شاف حراس مرمى كتير جدا في مصر ولف في مصر كلها، راح اسوان ودمياط وراح بورسعيد وكمان مش في مصر بس، هو راح كمان فرق كتير في افريقيا، زي راح كينيا وعنده حراس من كينيا، ومسافرين الاسبوع اللي جاي اوغندا كمان او بكره يمكن. Times with the first team. He's always the one to go out first on the field and to go home the last. So he's a real top professional, and that's the only way that you can play on such a high level so long. وانا كمان شفته بيقول ان هو كمان شافه بيتمرن فتره كبيره مع الفريق الاول. بيقول ان الحضري بيبقى اول واحد موجود في التمرين واخر واحد بيمشي من التمرين، فهو بيشتغل ملتزم وبيعمل بشكل احترافي جدا ومهتم بشغله جدا. فدي الحاجات اللي هي وصلته للمستوى الكويس اللي هو موجود فيه دلوقتي. طيب اسألوا عن حراسة المرمى. حراسة المرمى في مصر، شايف مين مميز في مصر؟ هو قال انها ضعيفة جدا في مصر، لكن شايف في حراس في الفرق الاولى فيرست تيم موجودين كويسين؟ Asking about the level of the goalkeepers, all the goalkeepers in Egypt. In the beginning you said the level is so poor, but do you see a good goalkeepers in the league, in the Egyptian league? Good, you like them? Yeah, I see some talented goalkeepers, but I see a lot of problems in the technique and the tactic. So they have talent. حراس مرمى كتير في مصر، وشاف فيهم مواهب كتيرة موجودة عندهم، بس يمكن تبقى المشكلة بس في الجزء التكنيكي أو الجزء الفني بتاع الحراس. هو مش مقتنع، قول له مش مقتنع بمدربين حراس المرمى في مصر على الإطلاق، صح؟ اسأله برضه. Saying you don't like the level of the coaches in all Egypt. Of course, I cannot judge over all Egypt, but we are not only in Wadi Degla trying to make the goalkeepers better, but we do also want to make the coaches better. So we do a lot of courses. I use my books, my videos. I wrote a new training book for all the coaches. So when the coaches will get better,
automatically the goalkeepers will get better. هو طبعا بيتكلم بيقول ان هو ما بيهاجمش مهاجمين في مصر او كده، لا في مصر فيها مدربين كويسين كتير، بس هو بيتكلم عن وادي دجله ان احنا في وادي دجله بنحاول نرتقي مش بس بمستوى حراس المرمى، احنا كمان بنحاول نرتقي بمستوى المدربين عشان من خلاله نرتقي بمستوى حراس المرمى. وعملنا كورسات كتير جدا للمدربين في النادي، وعرضنا عليهم الفيديوهات بتاعتنا والDVDs والكتب اللي هو عاملها. وهو للطريق ان انت ترتقي بمستوى اداء حراس المرمى انك ترتقي بمستوى المدربين الاول. كابتن وائل عايز تساله، اتفضل. عايز اسال مستر مارتن، عايز اقول له ممكن مدرب حراس المرمى يصنع حارس مرمى ولا لازم الموهبه؟ يعني ممكن المدرب حراس المرمى يصنع، يعني مثلا عنده موهبه 50%. هو asking can the goalkeeping coach make a goalkeeper if he don't have a big talent, or to have to be the talent big to continue as a great goalkeeper, as a big goalkeeper? No, it's very simple. So the starting level depends the end level. So if this one goalkeeper starting here, he will end here. When this goalkeeper starts here, he will end here when he gets the same input. But of course, if you have a goalkeeper not so much talent, but you work in a certain philosophy, you can also reach something. I also had 2 goalkeepers not so talented, but they played in the Dutch highest league for 3 years. هو بيقول ان هو الموضوع سهل جدا، وهو بيتعلق ان انت بدأت فين. يعني انت من البدايه اللي بيبدأ هنا بيفنش هنا. البدايه هي اللي بتقول لك انت هتبقى نهايتك فين. لو انت موهبتك مثلا 50% فانت هتوصل ل 50%. فموهبتك مثلا 70% هتوصل لهنا، وموهبتك اكتر من كده توصل لهنا. دي حاجه. وبعدين بيقول لك بس ممكن لو انت موهبتك مش عاليه بالشكل القوي، وانت اشتغلت بفلسفه كويسه وبطريقه تكنيك كويس وكده، هتفنش كويس. لان هو بيقول ان هو كان معاه معاه 2 حراس في هولندا يمكن فنيا او هم مش موهوبين قوي، بس اشتغلوا بفلسفه كويسه جدا واتمرنوا كويس، ووصلوا ان هم لعبوا دوري ممتاز وفي فرق كبيره في هولندا. يعني قبل ما اساله برضو عن رؤيته في كابتن فكري صالح، وهل بينفذ فكر مستر مارتن، ولا كابتن فكري عنده فكري بقى واخد فكر خاص بيه، ولا بينفذ بعض كابتن فكري عنده فكره الخاص. بس يا ريت النجم المخرج اللي معانا يحضر لي التقرير الخاص بمستر مارتن وزياراته، وناخد منها جزء حتى على الويندو الثاني بتاعنا. He's asking you now a question about Coach Fikri Saleh. What is your opinion on him, and what did do Coach Fikri Saleh do your instructions which you gave it to him, or working in your way, in your own way? No. I don't give instructions to Captain Fikri because I respect him a lot. He's a very experienced coach with a great career, and he has a certain way of working. So it would be the same the other way around. So I will not tell him what he has to do or not to do. Because also the fact that Hadri is playing so well is also benefits of Captain Fakri, and I still see him prepare every training in a very professional way. So we work together very well. I respect him very much and he respects me, so that's very good. طبعا هو بيقول كابتن فكري، انا طبعا ما بدلوش تعليمات او كده. كابتن فكري قامه كبيره جدا في مصر وقيمه كبيره جدا في مصر، وهو من الاساطير عندنا في مصر. فكابتن فكري بيعمل بشكل كويس جدا، انا بحترمه جدا وهو بيحترمني جدا، وهو كمان شغله باين على عصام الحضري، باين قد ايه هو بيشتغل كويس. هو بيقول ان هو بيحضر شغله بشكل كويس جدا، بيبقى موجود بيحضر شغله بشكل احترافي جدا. فكابتن فكري اضافه كبيره للمكان، وانا سعيد بالعمل معاه، وهو بيتبادلوا الخبرات مع بعض. اهلا بكم من جديد. يمكن تصريح للكابتن فكري صالح كده قالوا، يمكن ما زعناهوش في التقرير، ان الباب مفتوح ان شاء الله في شهر رمضان لكل حراس مرمى مصر بالحضور الى نادي وادي دجله للاختبار، اختبار خاص جدا لكل الحراس بحضور كابتن فكري صالح مستر مارتن. طبعا كابتن فكري صالح قيمه وقامه كبيره جدا في عالم حراسه المرمى في مصر، سواء في منتخب مصر او حتى مع وادي دجله. يعني هو اللي قادر يحافظ على كابتن اسامة الحضري وغيره من الحراس العظماء عن طريق تدريبه هو شخصيا. اثنى عليه جدا مستر مارتن على ادائه وفكره الخاص جدا، طبعا ما بينفذش تعليمات زي ما هو قال. خليني مره ثانيه ارحب بمستر مارتن، اهلا بيك، ويلكم. Thank you very much. سالته بتعرف عربي؟ قال لي ما اعرفش غير ان شاء الله بكره.
لا وعد I said بكره ان شاء الله. كل المصريين عد باين لغايه 1 2 3 4 و5 working on that. working on that. حمزه. 5. قول له حكايه ان شاء الله بكره ليه؟ كل المصريين بيقولوا ان شاء الله بكره وما يحصلش. ان شاء الله بكره. Exactly. That's what I learned in the Middle East. When they say that to you, it will not happen. Never. اتعلم كده في الشرق الاوسط. هو اتعلم كده في الشرق الاوسط ان هو لما بيقول لك بكره ان شاء الله ما يبقى ما يحصلش فيش حاجه. حاجة. ما زال ابص بقول له بتتكلم لغه عربيه؟ قال لي ان شاء الله بكره. عرفت ان هو ما بيتكلمش لغه عربيه اصلا. انا عايز اقول لحضرتك حاجه يا عاوز عزت، ان مستر مارتن وكابتن فكري صالح يعني اختاروا حاجه مركز ناقص جدا في الكره المصريه وفي الشرق الاوسط. حته حراسه المرمى زائد حته الباك ليفت. Sorry, what do you want to ask? Or what's the question? Yeah, or why Degla choose the place or the position in the field is the goalkeeper, which we miss it in Egypt and the Middle East. مركز ناقص. مركز ناقص والحته الباك ليفت يعني but it's important that you know what you are looking for. So it's not we have 120 goalkeepers and we just look at them and then we say okay that's a good one and that not. So I scout in three different elements which are very important I think. هو بيقول لك هو مهم جدا ان انت تبقى عارف الطريق او الاتجاه اللي انت بتختار فيه، مش بس ان انا بيبقى معايا 120 حارس او 150 حارس وببص عليهم بس. مهم جدا ابقى عارف الحاجات والاسس اللي انا بختار عليها تبقى هي ايه. So the first is the physical elements. A goalkeeper has to be tall. Yeah. So I don't want goalkeepers in the academy who will be when they are 18 smaller than 185. So they have to be taller than 185. هو كان بيقول لك انا بختار او بيتم اختياري على 3 مبادئ رئيسيه. هو اول حاجه الجزء البدني، ان هو لازم الحارس يبقى طويل. فانا بالنسبه لي ان حارس المرمى لما يبقى عنده 17 سنه ما يبقاش طوله اقل من 180 سم. And the second is, which is a big problem also in Egypt, is the personality. Because a goalkeeper has to be a leader of the team because he's organizing the team. He has to work under pressure. He needs to be courageous, so not afraid to go out in a 1-against-1 and in a high ball. So that is also a very important element which I'm looking for. والحاجه الثانيه اللي هي المهمه جدا في اختيار حارس المرمى اللي هي الجزء الخاص بالشخصيه، لان احنا لازم عارفين ان حارس المرمى لازم يبقى عنده شخصيه قويه او شخصيه قياديه في الملعب، وكمان يكون شجاع ما بيخافش. فهو الحاجه المهمه جدا اللي هو بيبص عليها في حارس المرمى برضه ان هو لازم يبقى عنده شخصيه قويه جدا. انا عايز لا هو قبل ما نرجع للسؤال اللي احنا سالناه بس قبل ما نسيبه. البيزنس. Yeah, so that's good because now we can make the combination. So it means that you can only deliver top quality goalkeepers when they are tall, when they have a good personality, and when they have a good learning ability. So these goalkeepers we want to prepare for the first team of Wadi Degla, for the first team from Lierse. And the exceptional talents, which we already have, I think, in the academy, we can also sell them to big European clubs. هو طبعا بيقول لك الحاجه الثالثه اللي هو اتكلم عليها ان هو الحارس يبقى عنده قابليه تعليم كويسه جدا، ولما الحارس يبقى عنده 3 حاجات دول، الطول كويس، الموهبه الكويسه، الشخصيه، قابليه التعليم ان هو بيتعلم بسرعه، وموهبه كبيره زي ما قلنا. فيبقى هدفنا الاول ان احنا الاولاد دول يلعبوا في الفريق الاول لوادي دجله رقم 1، الهدف الثاني ان هم يلعبوا في الفريق الاول لليرس في بلجيكا، الهدف الثالث لو الموهبه كبيره والولاد الحراس كويسين ان احنا نبيعهم في اوروبا. هدف طبعا بنقطع ويا ريت نفتح يمكن لا مش هدف. فرصه لا مش هدف، فرصه هدف يعني. ولكن للاسف على فكره مباراه قويه جدا. زازت انا بس معلش عايز اسال برضو مستر مارتن، عايز يقيم احمد الشناوي وشريف اكرامي كحارسين مرمى والحضري الثلاثه يقيمهم ويقول لنا ترتيبهم بالنسبه لي شخصيا. ولو هو مدير فني منتخب مصر مين يلعب؟ مين يلعب؟ It's funny because Sharif Ikrami was in Holland, so I'm also working for Julsport, and so I did several demonstration trainings with him in Holland. And now, of course, I watch many games in Egypt. هو طبعا بيقول ان ده كويس ان هو شريف اكرامي كان موجود في هولندا قبل كده، وهو سبونسر لشركه اول سبورت، وعمل كذا تمرين مختصر مع شريف قبل كده فهو عارفه.
بيفضلوا هو ولا الشناوي ولا الحضري؟ وهو برضه اتفرج على ماتشات كتير لكابتن شريف في مصر هنا والبقيه الحراس. Yeah, I must say Shinawi is a very good goalkeeper. I saw him live in some games, and I think he has the style to play in Europe. So for me, he's a real good complete goalkeeper. Not only on the line, but a total goalkeeper. هو بيقول برضه ان الشناوي هو شافه في كذا ماتش لايف ليه، هو شاف ان الشناوي عنده ستايل مميز جدا وعنده فنيات كويسه جدا وهو حارس كويس. هو من وجهه نظره ان هو حارس مرمى متكامل يقدر يلعب في اوروبا يعني هو بسهوله. اساله هو الافضل في مصر مين؟ اختار اسم واحد بس. Yeah, and Only one. And I have to explain. And the quality of Hadri is his positioning, which is very strong, and his experience. والجوده بتاعت كابتن عصام الحضري ان هو التمركز بتاعه اللي كويس جدا والخبرات الكبيره اللي موجوده عنده. But for me to choose one of the two, I would have to train with them in a training camp, because then I can see what their potential is, what their weaknesses are, and then I would make the decision. بيقول بالنسبه له عشان يختار فيهم واحد يبقى الحارس الاول للمنتخب او كده، لازم هو يشتغل معاهم في معسكر ويشوف في التمرين البوتنشن بتاعهم وردود الافعال عشان يقدر يختار واحد يبقى هو الحارس للمنتخب. لا قول له انت هربت من السؤال. لا هو هرب من الاجابه. لا هرب صحيح. بكره ان شاء الله. بكره ان شاء الله. طيب هو السؤال بس علشان الهدف من الاكاديميه ما جاوبش عنه، هو بيزنس ولا اخراج لاعبين بس؟ ده هو برضه بقى بيهرب من السؤال ده. You already skipped from the other question which she asked you about the aim of the academy. It's only business or getting good goalkeepers? No, but it's a combination. First to make the level higher, and of course business, because if you are able to make the goalkeepers so good that they can go to the first team of Lierse and Wadi Degla, you don't have to buy any goalkeepers anymore. So that's already the money you save. And if you even bring them on a higher level to a bigger club in Europe, you can get the money back, because it's of course a project which costs a lot of money. هو طبعا بيقول لك هي حاجه ما بين الاثنين اللي هي البيزنس واخراج حراس مرمى كويسين، لان اكيد لو انت خرجت حراس مرمى كويسين للفريق الاول فانت كده عملت بيزنس ووفرت فلوس كتير للنادي، ولو المستوى بتاع الحارس ده عالي اكتر واكتر وبعته انت لفرق في اوروبا كبيره فانت بترجع الفلوس اللي انت عملتها دي تاني، فانت اكيد لما تطلع ولد من عندك من النادي من جوه للفريق الاول فانت كده برضه وفرت فلوس كتير على النادي يعني. طيب مستر مارتن، اللي تم اختيارهم ال 120 لاعب او حارس مرمى، ايه اللي هيحصل معاهم؟ بس احنا ما خدناش 120. احنا عملنا اختيارات. He's asking you a question about the goalkeepers who you scouted, the 120 goalkeepers who you scouted, what will happen with them? The goalkeepers we scout for the academy? Yes. Yeah, they will be trained. They will train 6 from 7 days. We will bring them to Europe to go for training camps to train with professional clubs. They will play matches for Wadi Degla, and even also already the 2 oldest goalkeepers in the academy trained with the first team of Wadi Degla. Okay, but first I want to correct because you said 120 goalkeepers you scout for the academy. No, هيتعمل معاهم ايه؟ وطبعا هو بيوضح ان احنا يعني الاكاديميه مش 120 حارس. We have like I see maybe already 300-400 goalkeepers from Cairo. شاف حوالي او اتفرج على حوالي 300 او 40 حارس مرمى من القاهره. And when we go to Aswan there 120 goalkeepers. كان في معانا 120 حارس مرمى هناك. وكان في الاقصر 120 حارس مرمى هناك برضه. When I was in Kenya there were 133. ولما راح كينيا كان معاه 133 حارس مرمى هناك. And tonight I fly to Uganda. And there will also be 120 goalkeepers. هيعمل الاختبارات لحوالي 120 حارس مرمى هناك. But to see and to give you the number, like in Luxor we had many. We didn't select nobody. بيقول لك في الأقصر هناك ما اختارش حد خالص من الحراس اللي شافهم هناك. دمياط selected nobody. أسوان حد برضه. We selected 2. في أسوان خدنا 2 من أسوان من هناك. And in Kenya for 133 goalkeepers only selected 1. وكان في كينيا في 133 حارس مرمى معانا واحد بس. فاحنا العدد بتاع الاكاديميه معانا دلوقتي حوالي 8 حراس مرمى اللي هو قالوا في الاول هم تم اختيارهم، منهم خالد اللي احنا شفناه بيختاروا، احنا حضرنا خالد ان احنا حضرنا خالد وهو بيتم اختياره من مصر للتأمين. وهو شرح في البدايه بالكلام ده، قال ان الهدف اللي احنا بنتمرن مع الحراس دول 7 ايام
في الاسبوع عشان نعلي مستواهم اكتر واكتر، وهنسافر معاهم معسكرات في اوروبا في الصيف اللي جاي ده وفي فتره الشتاء اللي جايه، بحيث ان هم يتمرنوا مع حراس مرمى في اوروبا كبار ويشوفوا الطريقه اللي الحراس في اوروبا بيتمرنوا بيها ازاي. اشكره لنا قول له كلمه اخيره يعني بشكرك. Thank you very much and I want you to say last thing you want to say. Yeah, it was nice to be here and to explain our project. And like I have a 5-year contract, so I'm really hoping that in these 5 years, not only the level of the coaches and the goalkeepers in Wadi Degla will improve, but also the coaching level of all coaches, because I'm also here to help and to share my knowledge. So next year we will also start with coaching courses so that every coach from Egypt can come and learn, and I learn from them of course as well. طبعا هو سعيد بوجوده هنا معاكم النهارده، بس هو بيقول لك ان هو عقده في مصر 5 سنين، فهو يتمنى ان بعد ال5 سنين دول ما يخلصوا ان هو يبقى عمل ارتقاء لمستوى حراس المرمى والمدربين في وادي دجله، ويبقى موجود معانا تاني ان شاء الله، ويعمل ينشر المعرفه اللي عنده والعلم اللي عنده ده مع المدربين كلهم في مصر للارتقاء بمستوى الكوره في مصر كلها عموما. شكرا. ثانك يو مستر مارتن. Okay, thank you very much.